بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في قناتي، قناه دكتور وليد بيومي. النهارده هنتكلم على شكل وطبيعه الاختبارات وازاي ان انا امتحن. فبيجي لي اسئله كتيره. اول سؤال عندي: ما هو شكل وطبيعه الاختبارات؟ احنا اتفقنا ان مواعيد الاختبارات شهر يناير وفبراير، مايو يونيو وسبتمبر واكتوبر. 3 ويندوز. تمام كده. عايز اعرف شكل وطبيعه الاختبارات. الامتحان كام ساعه؟ امتحان 4 ساعات قسم ل3 ساعات وساعة. 3 ساعات دول عبارة عن 100 سؤال. 100 سؤال MCQ Multiple Choice Questions. دي أسئلة اختيار من متعدد. دي عليها 75% من درجة الامتحان. اتفقنا درجة الامتحان 500. 75% يعني 375. الساعة دي فيها 2 سؤال مقال سيناريوز. الاثنين سؤال المقال الساعة دي تقريبا 25% من درجة الامتحان. درجة الامتحان اتفقنا 500، يبقى هتبقى 125 درجة. 2 سؤال، كل سؤال نص ساعة، في من 8 ل 10 أسئلة صغيرة. احسب، عرف، يعني ما فيهاش صعوبة قوي يعني. ده شكل وطبيعة الاختبارات. ويبقى اتفقنا الامتحان زمنه 4 ساعات، 3 ساعات الاختياري وساعة لسؤالين مقالين من 8 ل 10 ريتن ريسبونس، عايز إجابة مكتوبة اور كالكوليشن كويستشنز أو حاجة بتحسب بالآلة الحاسبة. مش صعبين يعني. طيب بعد كده أنا عايز أعرف، واحد بيقول لي يا دكتور هو الامتحان تقدر يعني تدخل في الأسئلة الاختياري وترجع تشتغل في المقالي وترجع تاني الاختياري وتروح المقالي، ولا في ترتيب معين؟ هنشوف الكلام ده اهو. أقول لك بأي ترتيب يتم عرض الأسئلة. أول حاجة بتفتح عليها النافذة الجزء الأولاني، الجزء الأول اللي هو ال3 ساعات، اللي هو 100 سؤال. 100 سؤال ده لازم أنجح بنسبة 50% عشان يفتح لي النافذة والجزء التاني. طبعا لو أنا في أقل من 3 ساعات جاوبت 60 70 سؤال، جاوبت 100 ونجحت ب50%، يفتح لي الجزء الثاني اللي هو ال2 سؤال المقال. عدى عليا ال3 ساعات وما لحقتش اجاوب غير 20 30 40 60 70، يفتح اوتوماتيك الجزء الثاني، بس بشرط اكون ناجح ب50%. يبقى واضح ان شرط ان يفتح لي الجزء الثاني السؤال السيده ان يا اما اكون نجحت ب50% او خلصت ال3 ساعات يفتحوا، بس لازم اكون ناجح ب50%. يبقى يتم عرض المقال ده بعد 3 ساعات او الانتهاء من الاختياري ايهما اقرب، بشرط ان 50% يبقى كوريكت. يبقى يتم عرض، اهو اكتبها لك اهي، يتم عرض الجزء المقالي اوتوماتيك بعد 3 ساعات، بس طبعا له شرط، او الانتهاء من اختياري ممكن تبقى بعد 2 ساعتين، بس شرط اختياري ايهما اقرب. ممكن اخلص انتهي ده بعد ساعة ساعتين، اقل من 3 ساعات يفتح مع الجزء التاني، بشرط اكون جبت 50% كوريكت في الام سي كيو. طيب هل ممكن دخول الامتحان مرة أخرى لو لم أنجح سقطت؟ ادخل مرات عديدة، وكل مرة هتدخل هتدفع رسوم تسجيل الامتحان اللي هي تقريبا 415 دولار. ولكن في نفس النافذة، في نفس الويندوز، يبقى انا اقدر اخش امتحان مرة واتنين في نفس الويندوز، لكن ممكن اخش مرات عديدة جدا في نوافذ اخرى خلال ال3 سنين وتدفع رسوم تانية. يعني تدخل مثلا في النافذة الاولى في شهر يناير او شهر فبراير،
سقطت ممكن تدخل تاني في الويندو اللي بعده او الويندو اللي بعده. عندك مرات كتير تقدر تخش فيها خلال 3 سنين، كل مره بتدفع رسوم تانية للدخول الامتحانات. طيب بعد كده كيفيه اداء الاختبار. اتفقنا ان في 3 ساعات، في ساعه، الساعه دي اسئله مقالي يعني كتابه باليد، دي بالكمبيوتر، يعني محتاجة سعادتك منك تبقى انت شاطر في مهارة الكتابة بالكمبيوتر. عشان الجزء ده سوري انا اسف مش باليد، ده كتابة اسف برضو على كيبورد مش اختياري بقى. يبقى عندك مهارة كتابة انك تقدر تكتب الكيبورد باستخدام الكيبورد. يبقى عندك 3 ساعات ده اختيار MSQ، والجزء المقالي ده انت بتكتب بس باستخدام الكيبورد، فلازم يكون عندك مهارة كتابة وبتكتب بسرعة. طيب انا خلصت الامتحانات وعايز اعرف بقى النتيجة احنا اتفقنا بعد 6 اسابيع من انتهاء الشهر اللي انت امتحنت فيه اهو. وبتعرف النتيجة ازاي اهو. كيف اعرف نتيجة الاختبار؟ ساعدتك في الاول خالص لما عملت الاكونت على IMA موقع IMA ودفعت الانترانس CMA بروجرام وخدت رقم عشان تستخدمه في تسجيل الدخول على الامتحان. لما عملت اكونت بقى ليك بروفايل في صورتك وبياناتك وعنوانك وده كله اسمك. يبقى انت هتخش ازاي بقى؟ هقول لك اهو. يبقى على الويب سايت بتاع IMA هتعمل على كليك، هتخش على ماي بروفايل وبعد كده تخش على ماي سيرتيفيكيشنز. هتلاقي ايه بقى في ماي سيرتيفيكيشن؟ هتلاقي انت ناجح او ساقط او سقوط، وهتلاقي الدرجات بتاعتك، وسعادتك لو كنت رافع او بعت لهم شهادة البكالوريوس او شهادة الخبرة هتلاقيها برضو مرفوعة. يبقى انت لما تخش على الماي بروفايل تخش ماي سيرتيفيكيشن هتلاقي بقى الحالة بتاعتك الستيتوس ناجح ولا ساقط، الدرجات بتاعتك، شهادة بكالوريوس او الخبرة لو انت كنت رفعتهم. يبقى النتيجة تظهر بعد قد ايه؟ قال لك بعد 6 اسابيع ابتداء من اول الشهر التالي دخول الامتحان. طيب بعد كده ازاي بيقيموا الاختبار بتاعي وتسليم الدرجات؟ عرفت خلاص ان خلال شهر ونص هيترفع على موقع IMA. طيب الاسئله الاختياري دي تصحيحها بيبقى الكتروني. طب الجزء المقالي والساعه لا، ده في خبراء قاعدين صح. الجزء الالكتروني والخبراء بيبتدي يبعت لك حاجه اسمها بيرفورمانس ريبورت فايا على الايميل. تقرير اداء ده بعد قد ايه؟ ده قال لك تقريبا ده بعد 14 يوم من ال6 اسابيع من ظهور النتيجه على موقع الجامعه، موقع المعهد. وموقع المعهد ظهر فيه النتيجه بعدها ب 14 يوم بيجي لك ايميل في حاجه اسمها بيرفورمانس ريبورت، تقرير اداء، يقول لك بالظبط انت ايه نقط الضعف، ايه نقط ايه الحاجات اللي كانت مرضيه ساتسفاكتوري، الحاجات اللي ما كانتش مرضيه، وخاصه لو واحد يعني مش موفق. كده بيجي له ريبورت بيقول لك خاصه لو واحد مش موفق. طيب قال لك طيب الدارسين اللي يعني في سقوط من الاخر اهو ما نجحوش، هل برضو بيجي له ريبورت؟ هيجي له برضو ريبورت بيرفورمانس ريبورت. الاولاني هيبقى فيها الMSQ، هيوضح له الكي توبيك اريا، الحاجات اللي هو وقع فيها،
المهم. وهيجيله برضو في الجزء الإساي، الجزء المقالي، برضو هيجيله تقرير عنه. طيب بعد كده عايز اعرف بقى في الاخر ايه الشروط، بعد ما عرفت ده كله ايه الشروط الاجماليه بقى خالص. الشروط اهي، اجمع بقى كل اللي فات ده. شروط اللازمه للحصول على الشهاده. اول حاجه سداد رسوم العضويه، وممكن اسدد الرسوم العضويه دي، ويفضل ان انا تبقى الاي ام اي ده ممبر دي تبقى اكتف طوال الفتره بتاعت الامتحان بتاعي. وممكن بعد ما اخلص امتحاناتي خلاص تظهر نتيجه خلصت بارت 1 بارت 2 ممكن ما ادفعش الرينيوال تجديد العضويه. وفي ناس بيقول لك لا انا ادفع اجدد بحيث ان انا ابقى دايما ان انا متشاف وظهر اسمي في الاي ام اي. ويعني شركات لو بتطلب مثلا محاسبين ولا حاجه زي كده، او تطلب ناس كونسلتنت مستشارين، ممكن يخش على اسماء الناس الحاصلين على الشهاده دي ويبتدي يختار منها. فيفضل ان انا يبقى اسم موجود على طول واكتف، فادفع ممبر شيب سنويا مبلغ مش كبير. دي رقم واحد. 2 اجتياز بارت 1 اند بارت 2 زي ما اتفقنا خلال 3 سنوات من تاريخ دخولك البرنامج. مجرد دخلت عملت اكسبتنس اللي هو الانترانس بروجرام CMA بروجرام، ودخلت سددت الرسوم بتاعتي وخدت الرقم بتاعي، بيبتدي يعدي عليك 3 سنين. لازم اجتاز بارت 1 وبارت 2 خلال 3 سنين دول. رقم 3 درجة البكالوريوس جامعة معتمدة. 4 شهادة الخبرة 2 متتاليتين قبل أو خلال 7 سنوات من اجتياز الامتحانات. وتكون شهادة الخبرة دي اتفقنا قبل كده يا إما في المحاسبة الإدارية أو في الإدارة المالية. طيب شهادة بكالوريوس أنا ببعتها المعهد إزاي؟ هل ببعتها لهم بالإيميل ولا لأ؟ شهادة البكالوريوس هبعتها الاي ام اي ازاي؟ اي ام اي ازاي؟ قال لك الترانسكريبت بتاعتي، الدرجات بتاعتي شهاده بكالوريوس ودرجاتي هبعتهم بالايميل، هبعتهم على الايميل بيجي من الايميل ده من الجامعه بتاعتك، من from your university باي ميل، مش بريد، معلش اسف، ده عن طريق البريد وليس بريد الكتروني، على عنوان المعهد اللي هو في ICMA 10. طبعا موجود على الموقع درايف اهو، درايف 1 مونتافيلا NG. طيب حاجة تانية، ازاي ارسل شهادة خبرة للمعهد؟ كيفية ارسال شهادة الخبرة للمعهد. كيفية ارسال شهادة الخبرة، ازاي ارسل الاكسبيرينس سيرتيفيكيت للمعهد؟ هتقدر سعادتك تعمل حاجة اسمها داونلود للCMA اكسبيرينس requirement، دي فورم كده requirement verification فورم، وتقدر انك انت تبعتها بالايميل او على الادرس بتاع الاي ام اي اللي احنا اتكلمنا فيه قبل كده. اي ام اي يبقى بالبريد، ممكن بريد الكتروني، بالبريد الالكتروني او عنوانهم، دي شهادة الخبرة. طيب بعد كده عايز اعرف الخطوات الحصول على CMA. خلاص بقى دخلت وامتحنت ونجحت. السؤال ده بتسأله تاني، خطوات اللازمة حصول على CMA بالتلخيص اللي فات بقى كله. رقم 1
هعمل اكونت تاني على الاي ام اي وادفع $250. دول اسمهم ايه؟ احنا قلنا قبل كده اسمهم انترانس فيز. انترانس فيز سي ام اس انترانس فيز. 2 هعمل ريجستر امتحان ريجستر فور ذا اكزام. كلفني قد ايه؟ بيكلفني $415 بير بارت. بير بارت. ولو انا طالب بقى موجود في المكسيك او في كندا او في امريكا بيخفضوا 415 دي تقريبا ل 311 الطلبه اللي هناك بس. رقم 3 عايز مثلا سي ان انا عايز اغير الميعاد بتاعي، هدفع نفس المبلغ تاني. اعمل ري سكادول، يعني المفروض عايز اعمل ري سكادول سكادولينج، هدفع ري سكادولينج فيز رسوم تاني 415 او جديد. لو انا عايز اغير الامتحان ده بيبقى خلال 30 يوم من تاريخ الامتحان اللي انا اخترته، ولكن في نافذه اخرى مش في نفس النافذه. ما تمتحنش في نفس النافذه. عايز تعمل ريسكادوري بتخش في انذر ويندو. طيب ما هي رسوم اشتراك في المعهد؟ الفعل اي ام اي له $245، والافضل ان انا استمر سنويا في الدفع حتى على الاقل لغايه لما اخلص الشهاده. ممكن بعد كده ما ادفعش، بس احنا اتفقنا ان في مزايا طول ما بسدد. ايه المزايا؟ اول حاجه اسمك سنويا هيظهر بكشوف الاعضاء الاكتف، الاعضاء الفعاله على موقع الاي ام اي. 2 المعهد هيرسل لك مجلة شهرية خاصة بيها. 3 أي جديد تقدر تدخل على موقع المعهد. أي متغيرات يطرأ على الشهادة ونظام الامتحانات. يكفي انك انت تبقى راجل، يكفي فقط ان تكون عضو فعال بمعهد المحاسبين الاداريين بامريكا. ده كفايه. طيب عايز اعرف بقى اجمالي الرسوم بقى من الاخر، ابقى انا عرفت ايه راسي من رجليا. اجمالي الرسوم للحصول على السي ام اي. اجمالي الرسوم ايه بقى كلها؟ اول حاجه عندي $250، وعندي 415 في 2 بارتس، وعندي $245. ال 250 ده اول حاجه دي انترانس فيز. انترانس فيز ده لما اكون جاهز انا اخش امتحان ادفعهم، او دي في 5 دقايق او 10 دقايق بدخل واخد الكود الرقم واعمل بروفايل، بعمل اكونت يعني. انترانس فيز. اكزام فيز كل بارت بدفع له $245، يعني البارتين عاملين $830. ال 245 دي الممبر شيب. ممبر شيب. يبقى لو انا جمعت ال 245 مع ال 830 مع ال 245 بالكالكوليتر يديني $1325. طيب كيفية التعامل مع الاي ام اي وانا بعمل اكونت، عشان عايز اعمل اكونت لازم تعمل اكونت الاي ام اي، لان الاكونت ده هيبين لك ايه؟ هيبين لك البروفايل بتاعك، هيبين لك النيم والديت اوف بيرث. ديت اوف بيرث طبعا في صورتك، والادرس وصورتك. وهيبين لك ايه تاني؟ هيبين لك لو انت دفعت اي رسوم دفعتها
ماي ممبرشيب دفعت ممبرشيب دفعتها بين ممبرشيب. لو انت دفعت if you pay ترانسكريبت لو انت نجحت في اي بارت عملت success in any part برضو. اي وسيلة اتصال، اي communication اي مثلا تليفونك، رقم موبايل، فاكس، عنوان، ده كله بيبقى ظاهر في الاكونت بتاعك. طيب في النهاية لو حضرتك استفدت وعجبك الفيديو، حضرتك هتعمل شير عشان غيرك يستفيد، ولو عندك اسئلة او اقتراحات ممكن تكتبها في التعليق وهرد عليك. وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل رمز الجرس عشان تصلك اي فيديوهات اول باول.